مساء الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنوجد معكم الباغيت بحال شكل ال beignet، كيجي زوين، كنتمنى تجربوه. كنقطع الباغيت طريفات صغار صافي، ومن بعد كنضيف المقادير: جوج بيضات وقريصه د الملح وشوية ديال السكر سنيده وكاس الحليب صافي، وكنطرب كلشي. غتبداو تضيفوا وحده بوحده باش يشرب الحليب والبيض وداك المقادير اللي درنا. من بعد كتهزوهم، كتكونوا درتو الزيت يسخن في المقله، يسخن مزيان الزيت. صافي، وكتبداو تحطوه من بعد الزيت ما سخن، كتبداو تحطوه وحده بوحده وتردوا بالكم معاه حيت دغيا كيطيب. تنقصوا عليه شوية البوطه، تقلوا عليه العافية وتبداو تقلبوا حيت دغيا كيتحمر معنا، حيت اصلا الباغيت طايب وغير يتحمر غير من الفوق، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي زوين والمذاق ديالو بحال شكل ال beignet. من بعد ما تقلاو غنبدا نحيد وحده بوحده، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي المنظر ديالو كيشهي، كنتمنى تجربوه. من بعد ما حيدتو غادي نديرو في السكر، غادي نغمسو هكا في السكر، نقلبو على جوج جوية من الفوق ومن التحت على هذا الشكل هذا، وتكملوا كاع البيني اللي عندكم. وإلا ما بغيتوش تضيفوا السكر ما تضيفوش، انا درت شوية فيه السكر، النص فيه السكر والنص ما فيهش السكر. هذاك اللي ما فيه السكر تقدري تضيفي عليه الفرماج. انا درت النص ديال البيني فيه السكر والنص الاخر فيه غير غنضيفو عليه الفرماج من الفوق، وتقدري تاكليه هكا كيجي زوين عاوتاني حتى بالفرماج. هنا دزت نعمر اتاي، شللت اتاي وضفت السكر والنعناع. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وشكرا على المتابعة، وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم، وما تنساوش تخليوا لي like. وشكرا كاع الناس اللي داخلين قناتي، كنشكركم وشكرا على المتابعة وبسلامه عليكم. كيجي على هذا الشكل هذا، وكنقدموا لكم بالصحة والراحة، كنتمنى تجربوه كيجي زوين. يلا بسلامه عليكم.